تخيل معايا انك تقدر تكسب مبالغ زي اللي انت شايفها في الصورة دي عن طريق تقديم خدمات اونلاين، في منها بيكون سهل وفي منها بيتطلب بعض المهارات، ولكن العائد بتاعها قوي جدا جدا زي ما مكتوب قدامك. على سبيل المثال زي ما هو ظاهر في الصورة قدامك، خلال 9 ايام تقدر تعمل من 5 ل 10,000 دولار، يعني حوالي 160 الف جنيه مصري لو قدرت تعمل الخدمة اللي قدامك دي. طبعا رقم ضخم جدا جدا، وكل ده تقدر تعمله من بيتك اونلاين عن طريق العمل الحر. والجميل ان الموقع اللي هقدمه لك النهارده موقع سهل جدا جدا وكمان بالعربي، فمش هيكون ليك اي حجه خالص. طيب ايه هو الموقع؟ ايه هي الخدمات اللي نقدر نقدمها عليه؟ ازاي نستفيد اقصى استفاده من الموقع؟ طب لو انا ما عنديش مهارات خالص، ازاي اتعلم مهارات جديده عشان استفيد من الموقع ده؟ ازاي اجيب اول عميل ليا؟ ازاي اكسب من الموقع ده بشكل مستمر؟ كل الحاجات دي هنغطيها ان شاء الله في الفيديو ده، فجهز ورقه وقلم ومشروبك المفضل ويلا بينا نخش في تفاصيل الفيديو. اهلا بيك على قناة نادي القراءة العملية اللي من خلالها بتعرف ازاي تتعلم وتشتغل اونلاين في اي مجال نفسك فيه. قبل ما نبدأ الفيديو عايز منك دعم بسيط جدا، تعمل لايك للفيديو وتنزل تحت في الكومنتات تكتب كلمة العمل الحر، ده هيساعد ان الفيديو ينتشر اكتر ويفيد غيرك باذن الله. فيديو النهاردة مهم جدا جدا لكل الناس اللي نفسها تجيب دخل اونلاين عن طريق الانترنت، وزي ما اتكلمنا زمان ونصحتكم في فيديوهات قبل كده ان في الوقت الحالي لازم يكون ليك مصدر دخل اونلاين، وده بقى واضح جدا بعد أزمة كورونا اللي خلت كل الناس تبدأ تعمل كل حاجة عن طريق الانترنت. وبالتالي لو انت مش موجود اونلاين ومالكش مصدر دخل اونلاين، فانت بتفوت على نفسك فرص كتير جدا جدا. والحقيقة ان العمل الحر واحد من اسهل الطرق عشان تقدر تجيب فلوس من خلال الانترنت. والجميل ان الموقع اللي هقدمه لك في فيديو النهاردة هو موقع عربي وسهل جدا تقدر تعمل منه فلوس بشكل مستمر بإذن الله. سواء كان عندك موهبة او مهارة او خبرة هتقدر تستفيد من الموقع وتجيب دخل اونلاين. ولو ما عندكش اي حاجة خالص، فالخبر الجميل انك تقدر تتعلم اي حاجة اونلاين وببلاش زي ما وضحت قبل كده في الفيديوهات الخاصة بمواقع الكورسات الاونلاين هتظهر لك دلوقتي على الشاشة. تعالوا مع بعض بقى نشوف فيديو النهاردة ونتصفحه ونشوف ازاي نقدر نستفيد منه. اتكلمت قبل كده معاكم عن موقع خمسات وشرحته لكم بالتفصيل، ولكن ناس كتير قالت لي ان موقع خمسات العائد فيه قليل، يعني ممكن تعمل خدمة وتاخد 5 دولار عليها، وده في بعض الخدمات بيكون قليل جدا نتيجة للجهد المبذول. ولكن الموقع اللي هقدمه لك النهاردة زي ما وريتك في اول الفيديو تقدر تقدم خدماتك عليه وتكسب منه مبالغ ضخمة جدا جدا. الموقع اللي معانا النهاردة هو موقع منجز، وده موقع بالعربي زي ما انت شايف، هي منصة للعمل الحر للناطقين باللغة العربية. وباختصار فكرة الموقع انه بيكون وسيط ما بين منجزي الاعمال اللي هو انت لو انت هتقدم الخدمات بتاعتك، وما بين اصحاب المشاريع اللي عايزين ناس تخلص لهم الخدمات بتاعتهم بشكل سريع. والموقع بياخد نسبة مقابل تنظيم العملية دي. طيب تعالوا مع بعض نتصفح الموقع ونشوف ازاي نسجل فيه. دلوقتي احنا هنبدأ نسجل في المنصة كمنجز اعمال مش صاحب مشروع، وخطوات التسجيل سهلة جدا جدا. هتدوس هنا على تسجيل حساب، وبعد كده بتبدأ تكتب بياناتك العادية جدا جدا. اهم حاجة تختار بريد الكتروني يكون متابعه وعارف الباسورد بتاعه عشان تتابع من عليه لو جالك اي شغل. فهكتب بياناتي وارجع لكم. بعد ما بتملى بياناتك بتدوس تسجيل حساب جديد. كده احنا خلصنا اول خطوة. الخطوة الثانية هتروح على الايميل اللي انت سجلت بيه، هتلاقي ان هم باعتين لك ايميل في لينك تدوس عليه عشان تفعل الحساب بتاعك على الموقع. وهنا زي ما انت شايف دخلت على الايميل اللي سجلت بيه وهدوس على طول على تفعيل الحساب. كده انا خلصت الخطوة الثانية ودخلت على الخطوة الثالثة، ودي ببساطة ان انت بتقرا شروط واحكام الاستخدام. كده انا عملت الحساب بتاعي وكده احنا دخلنا في الجد، وهنشوف دلوقتي ازاي نستخدم الموقع ده ونتصفح المشاريع اللي عليه ونقدم للمشاريع اللي احنا حابين نشتغل فيها. ولكن قبل ما نخش في التفاصيل دي عايزك تنزل دلوقتي في الكومنتات وتقول لي هل انت متحمس تجرب الموقع ده ولا لا. عرفني دلوقتي حالا في الكومنتات. عايزك بقى تركز جدا في كل الخطوات اللي جايه دي عشان مهمه جدا جدا وهتحدد نجاحك على الموقع ده بنسبه كبيره جدا. اهم خطوه تعملها بعد ما بتفعل حسابك على طول بتخش على اعدادات الحساب، وهنا بتبدا تكتب كل المعلومات اللي هم طالبينها منك. يعني مثلا بلد الاقامه بتحط البلد اللي انت عايش فيها، والتخصص بتاعك بتبدا تختار ما بين كل التخصصات دي الحاجه اللي انت حابب تشتغل فيها او الحاجه اللي انت بتعرف تعملها. هتلاقي تخصصات كتيره، اختار الانسب ليك.
وعلى سبيل التجربة هنختار كتابة وتحرير وترجمة ولغات. وفي المربع ده بتبدأ تكتب نبذة تعريفية عنك، ودي مهمة جدا عشان خاطر صاحب المشروع يعرف عنك شوية معلومات، ودي بتفرق جدا معاه لما بيجي يحدد يختارك انت ولا لا. ولو انت متعرفش ازاي تكتب نبذة تعريفية عنك، انصحك تشوف الكورس اللي انا عملته قبل كده عن ازاي تسوق لنفسك صح، هتلاقيه برضو على قناتي على اليوتيوب وهيظهر لك دلوقتي على الشاشة. الكورس ده هيساعدك تعرف نفسك بشكل قوي جدا سواء على الموقع ده او اي موقع تاني. فلو انت لسه ما شفتش الكورس ده ارجع شوفه وجاوب على النقطة دي. وبعد كده بتخش على مهاراتي، وهنا بتضيف اي مهارة تانية عندك. يعني مثلا ممكن تبقى انت بتعرف تكتب او تترجم بس عندك مهارات تانية زي مثلا كتابة المحتوى، زي مثلا الفوتوشوب او ايا كان، فبتعرف هنا في المربع ده وبتبدأ تشوف المهارة اللي عندك اللي انت حابب تكتبها. الخطوة دي مهمة جدا عشان خاطر بتساعد صاحب المشروع اللي هيختارك وتعرفه ان انت عندك مهارات تانية تقدر تعملها، فبالتالي ممكن يبقى هو طالب اكتر من خدمة، ولو عجبه الشغل معاك يخليك انت تعمل كل الخدمات دي. بعد ما بتخلص هنا بتدوس على حفظ التعديلات. كده احنا ظبطنا الحساب بتاعنا وحطينا كل المعلومات اللي هم محتاجينها. ودلوقتي وصلنا لاهم خطوة في الفيديو، وهي تصفح المشاريع وازاي نقدم للمشاريع اللي احنا شايفين ان هو يناسب لمهاراتنا ونقدر نعمله بشكل كويس جدا. هتخش على تصفح المشاريع وهيبقى قدامك حلين، ان انت تصفح كل حاجة كده زي ما انت شايف، او تيجي هنا من الفلتر ده وتختار التصنيف او المجال اللي انت بتشتغل فيه او اللي انت متخصص فيه. ولكن عشان برضو نتصفح كل حاجة مع بعض، تعالوا نشوف الخدمات الموجودة على الموقع ده عاملة ازاي. هنا مثلا احدث خدمة موجودة قدامك ترجمة 4 مقالات للغة العربية، والميزانية المطلوبة فيها من 1000 ل 2500 دولار، يعني رقم ضخم جدا جدا. 40 يوم بس، تقدر طبعا تخلصها في اكتر من كده لو صاحب المشروع اختارك، ودي بتكون ميزة قوية عندك لو قدرت تعملها. ولكن تعالى فكر فيها كده، يعني لو انت مثلا بتعرف تترجم مقالات او انت شغال في الترجمة وقدامك 4 مقالات بس هتترجمهم للغة العربية وهتاخد عليهم من 1000 ل 2500 دولار، فطبعا ده عائد حلو جدا جدا ليك لو انت شغال في الترجمة. فبالتالي لو انت شايف ان المهارة دي مناسبة ليك، خش على طول وقدم عليها ونشوف ازاي نعمل ده شوية كده. طيب في حاجة مهمة جدا حابب انوه عليها، وهي ان لو حد مثلا جه قال لي يا احمد انا معرفش ايه هي المجالات اللي انا اقدر اشتغل فيها اونلاين، هقول لك ترجع تشوف الفيديو اللي انا عملته قبل كده عن افضل 8 مجالات تقدر تشتغل فيهم اونلاين، وكمان شرحت لك في اخر الفيديو ده الطريقة اللي انا شخصيا بستخدمها عشان اتعلم اي مجال اونلاين عن طريق الانترنت، وازاي بوصل لافضل المصادر والكورسات الموجودة فيه. هيظهر لك برضو دلوقتي الفيديو على الشاشة وهيكون موجود في وصف الفيديو. بعد ما هتشوف الفيديو ده هتختار مجال او اكتر من مجال، وما تشيلش هم، كل المجالات دي موجودة هنا في الموقع ده تقدر تشتغل فيها ايا كان بقى، انت مبرمج، انت صانع محتوى، انت مترجم، انت جرافيك ديزاينر، اي مجال من الموجودين في الفيديو هتقدر تشتغل فيه على الموقع ده، وزي ما انت شايف بعائد قوي جدا وبسهولة جدا جدا من خلال موقع منجز. طبعا زي ما اتفقنا ان انت لازم تبص على كل الخدمات او المشاريع الموجودة وتختار الانسب ليك انت. فتعالوا مثلا نشوف الحاجة دي سهلة جدا، يعني لو انت ما عندكش اي مهارة تقدر تقدم على الخدمة دي دلوقتي. تحويل صفحات مصورة بالموبايل الى صفحات وورد مكتوبة، والميزانية المطلوبة من 50 ل 100 دولار، وزمن التنفيذ المطلوب 3 ايام. وتعالوا نفترض ان انت شخص ما عندكش اي مهارة خالص وعايز تقدم على المشروع ده، تعمل ايه؟ هتدوس على المشروع كده هيبدأ يتفتح لك المشروع وازاي تقدم فيه. هنا دلوقتي المشروع ده لسه في مرحلة تلقي العروض، ودي تركز فيها جدا، يعني لسه صاحب المشروع عمال يتلقى عروض من كل منجزي الأعمال الموجودين على الموقع، وبعد كده هو بيختار الأنسب ليه وبيختاره على أساس الحاجات اللي أنا أقولها لك دلوقتي حالا. في الأول أنت محتاج تركز جدا جدا وأنت بتقرأ تفاصيل المشروع والمعلومات بتاعته عشان تشوف المشروع ده تقدر تعمله مناسب لمهاراتك ولا لأ، وتحدد السعر بتاعك على الأساس ده. فهنا بتقرأ الوصف أو تفاصيل المشروع كويس جدا، والميزانية المتوقعة للمشروع ده من 50 ل 100 دولار، يعني حوالي 1500 جنيه، ودي متوسط قيمة العروض اللي الناس بتقدمها. هنا بقى هقول لك أهم خطوة تعملها قبل ما تكتب أي حاجة أو تقدم على أي حاجة في المشروع اللي أنت حابب تشتغل فيه، وهي إنك تشوف الناس اللي اوريدي قدمت للمشروع ده كاتبين إيه وبيعبروا عن نفسهم إزاي، وابدأ ادرسهم كويس، شوف نقاط القوة عندهم ونقاط الضعف، وابدأ اكتب حاجة أحسن منهم. دي خطوة
خطوة محورية جدا وهتحدد بشكل كبير جدا هل الراجل هيختارك انت ولا لا. فابدا اقرا كده واحدة واحدة وشوف الناس بيتكلموا ازاي وبيقدموا خدماتهم ازاي. حد تاني كاتب له ان انا شفت المشروع بتاعك وبعرف اتعامل مع برنامج الوورد، لان الراجل كاتب انه عايز حد بيتعامل على برنامج الوورد وهكذا. ابدا اقرا كويس جدا جدا وشوف الناس بتتكلم ازاي، وبعد كده ابدا قدم العرض بتاعك. وانت بتقدم العرض بتاعك هتخلي بالك من 3 حاجات. اول حاجه مده العرض، قيمه العرض، ونص العرض. مده العرض دي تحاول تخلي المده بتاعتك اقل من اللي الراجل طالبه، ولكن الاهم ان انت تلتزم بالميعاد ده. يعني مثلا ما ينفعش تكتب مده العرض يوم واحد وانت مش هتقدر تخلص المشروع ده في يوم واحد، ولكن ادي مده تكون اقل وفي نفس الوقت تكون قادر ان انت تلتزم بيها. قيمه العرض ده المبلغ اللي انت هتستلمه مقابل انك تعمل المشروع ده. خلي بالك ان بيكون فيه 18% عمولة المنصة بتاخدها منك، فحطها في الحسبان وانت بتحط قيمة العرض. يعني مثلا لو انت هتقول $100 انت هتاخد $82 بس، فشوف الرقم اللي انت حابب تاخده ايه مع مراعاة عمولة المنصة اللي بتاخدها. وصلنا دلوقتي لنص العرض، ودي حاجة محورية جدا وتركز جدا وانت بتكتبها لانها بتحدد بنسبة كبيرة صاحب المشروع هيختارك ولا لا. وهنا حاول تكتب كل حاجة تقدر تقنع الراجل ده. طبعا ده بعد ما بتراجع كل العروض اللي مقدماها الناس التانية، تحاول انت تقدم عرض يكون مميز جدا عنهم، تظهر فيه المميزات اللي عندك، تظهر فيه الحاجات اللي الراجل عايزها. المهم بشكل او باخر تأني وانت بتكتب نص العرض ده، لان ده شيء مهم جدا جدا. ولو حابب تضيف اي ملف بتدوس على ارفاق ملفات وبعد كده بتدوس اضف العرض. ولو حابب تشوف كل العروض اللي انت قدمتها بتدخل على عروضي وبتشوف العروض بتاعتك وصلت لحد فين. هنا مثلا على سبيل المثال انا مقدم عرضين والاتنين بانتظار الموافقه. في بقى تركايه مهمه جدا جدا لو عملتها هتخلي البروفايل بتاعك قوي جدا وهتقنع اصحاب المشاريع بشكل كبير ان هم يختاروك، الا وهي معرض الاعمال. هتخش على معرض اعمالي وتبدا تضيف كل الاعمال اللي انت عملتها قبل كده الخاصه بالمجال او المهارات اللي انت تقدر تشتغل فيها. بتدوس على اضف عمل جديد، وهنا على سبيل المثال اتكلمت عن الكتاب اللي كتبته قبل كده، فكتبت عنوان العمل كتابة كتاب عن كذا كذا، المهارات اللي انا استخدمتها لانجاز العمل ده كانت كذا وكذا وكذا، تاريخ الانجاز كان كذا. رابط العمل ده مهم جدا تحطه، سواء بقى كان لوجو، سواء كان فيديو، سواء مقالات كتبتها، اي حاجة انت كتبتها حطها هنا في رابط العمل. التفاصيل بقى بتبدأ تشرح باستفاضة ازاي عملت المشروع ده، ايه المهارات اللي استخدمتها، يعني بتحكي رحلتك وتجربتك كلها من اول ما جات لك الفكرة لحد ما خلصت المشروع. وهنا بتحط صورة غلاف للمشروع ده، وبعد كده بتدوس على نشر العمل. فانصحك لو انت ليك اي سابقة اعمال في مجالك لازم تدخل على معرض الاعمال ده وتضيف فيها كل الاعمال اللي انت عملتها. ده زي ما قلت لك هيدي تقل للبروفايل بتاعك وهيدي مصداقية كبيرة وهيقنع اصحاب المشاريع ان هم يختاروك باذن الله. وبكده نكون غطينا كل حاجة انت محتاج تعرفها عن الموقع ده وازاي تشتغل عليه. دلوقتي جه دورك انت ان انت تبدأ تطبق الخطوات دي وتبدأ تعمل المشاريع بتاعتك وتبدأ تطور من مهاراتك. والنصيحة اللي عايز اقولها لك ان انت ما تيأسش ابدا او تستسلم بسهولة. يعني مثلا لو قدمت الخدمه بتاعتك وصاحب المشروع ما اختاركش ما تيأسش ابدا، شوف ايه اللي انت محتاج تطوره عندك، شوف المنافسين بتاعك بيعملوا ايه، ابدأ طور اكتر من مهارات التواصل عندك ومهارات الاقناع ومهارات البيع. المهم بشكل او باخر ان انت ما تيأسش ولا تستسلم. الموضوع حلو جدا ومحتاج ان انت تستثمر فيه وقت ومجهود، وباذن الله هتلاقي نتيجه كويسه جدا لتعبك. وبكده اكون انا وفرت لكم المصادر اللي انت تقدر تتعلم منها اي مجال او اي مهاره نفسك فيها من خلال الانترنت، وكمان وفرت لك المواقع اللي انت تقدر تشتغل عليها وتجيب دخل اونلاين زي موقع خمسات او موقع منجز، والمواقع اللي لسه هشرحها لكم قدام في المستقبل. وكل ده عشان احقق الرساله بتاعتي ان اساعدك تتعلم وتشتغل اونلاين في اي مجال نفسك فيه. انا مقتنع جدا وعايش الحياه دي دلوقتي، واعتقد انت كمان بقيت مصدق جدا في الفكره دي ان كل حاجه هتكون اونلاين، الشغل والتعليم وكل حاجه. فابدا ابني مستقبلك من دلوقتي ايا كان تخصصك في الجامعه، ايا كان المجال بتاعك او الشهادات اللي معاك. الشغل الاونلاين مش بيحتاج منك ولا واسطه ولا شهاده، كل اللي محتاجه منك ان انت تكون شاطر جدا ومتميز في مجالك، وده تقدر تعمله من خلال انت تتعلم وتطبق كتير. فهكرر نصيحتي ليك تاني، لازم تكون متواجد اونلاين، لازم تبدا تسيستم نفسك على الحياه دي من دلوقتي. وبكده نكون وصلنا لاخر الفيديو. اتمنى يكون الفيديو عجبك، ولو انت مؤمن بالرساله بتاعتنا يا ريت تشاركها مع اكبر عدد من صحابك. اشوفك في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.